لكل دين ولكل مذهب في الدنيا مصادر تلقي يرجع إليها أتباعه لمعرفة عقائدهم وتصوراتهم وتشريعاتهم. كلما كانت هذه المصادر صالحة وصادقة كانت التصورات صحيحة وصائبة، وكلما كانت هذه المصادر فاسدة وغير صادقة تحولت عقائد الأتباع حينئذ لما ماتت أرادوا حرقها، يدها اليمنى وصدرها الأيسر لم يحترقا لأنها لطمت للحسين. النمل يسوي ضراب يوم عاشوراء حزنا على وأعظم مكان في عرش الله هو قبر الحسين. تحولت إلى ضرب من الأكاذيب والأوهام والأساطير والخيالات. السلام عليكم. من أهم ما يميز دين الإسلام أنه الدين الوحيد المحفوظة مصادره بما لم يحفظ به أي دين أو مذهب آخر في العالم على مر التاريخ. مصدر الإسلام وحي إلهي منزل يتمثل في كتاب الله المحفوظ وسنة نبيه المرسل صلى الله عليه وآله وسلم. الكتاب والسنة هما مصدر التلقي عند المسلمين. فما هو موقف الشيعة من هذين المصدرين؟ هذا القرآن المعجز الذي لا يوجد كتاب مثله على وجه الأرض 1400 عام محفوظ بكل حرف منه في الصدور وفي السطور. هذا القرآن الذي هو مصدر التلقي الأول للمسلم. تعالوا لنرى بعض الحقائق التي تبين موقف علماء الشيعة من هذا القرآن على أرض الواقع. لا يوجد مرجع أو عالم شيعي واحد على مر التاريخ يحفظ القرآن كما نعهده عن علماء أهل السنة. صدر الآية مو حافظها، يقول إن كنتم آمنتم بالله يجعل لكم فرقانا. وهذا القرآن الكريم ثابت. قل بلي القرآن الكريم يقول فهلموا برهانكم إن كنتم صادقين. أين برهانكم؟ ولو يعجل الله الناس ولو يعجل الله العذاب للناس بما كسبت ولو يعجل الله العذاب ولو يعجل الله لهم العذاب، عفوا الآية المباركة أقرأها صحيحة، ولو يعجل الله لهم العذاب، يعني حتى لا يعرف ألفاظ الآية، ولهذا يمكن أن يكون فقيها في الحوزة ولكن يقرأ الآية غلط مولانا. فعلماء المسلمين وعوامهم هم حملة القرآن وحفظته كما هو معروف ومشاهد. لا يوجد سند واحد متصل للقرآن الكريم إلى النبي صلى الله عليه وسلم عن طريق الشيعة، فكل أسانيد القرآن الكريم التي نقلت إلينا هي بالتواتر عن طريق أهل السنة فقط. الشيعة نقلوا روايات كثيرة عن الأئمة المعصومين، ومع ذلك لا يوجد سند واحد للقرآن الكريم عن طريق المعصومين. أليس القرآن محفوظ لدى المعصومين؟ فأين هذا القرآن الموجود لدى المعصومين؟ أم أن الحاجة لروايات المعصومين أهم من الحاجة إلى القرآن الكريم؟ لا توجد عناية ولا اهتمام من قبل الشيعة بدراسة علوم القرآن وتفسيره في الحوزات العلمية الرئيسية في قم والنجف، فمعظم تركيزهم على الفقه وأصوله والفلسفة والمنطق. أما القرآن الكريم فإن الطالب عندهم يدخل إلى حوزات في قم والنجف ليدرس العلوم لأكثر من 30 سنة من دون أن يمر ولو لمرة واحدة على دراسة القرآن الكريم. والحوزات ببابك أعزائي، بيني وبين الله لا تجد أثرا. أنا دا أتكلم متن ماذا؟ متن الحوزات العلمية، البعد الرسمي. لا يوجد أثر لا لتفسير القرآن ولا للأبحاث القرآنية ولا لعلوم القرآن ولا لجعل القرآن المنبع الأول في الاستنباط ولا هذه أمامكم. لماذا هذا الموقف من القرآن؟ لماذا عدم الاهتمام الكافي من علماء الشيعة بالمصدر الأول للتلقي عند المسلمين؟ حتى نعرف لماذا علينا أن ننظر إلى ما يفرق بين الشيعة وبقية المسلمين. الشيعة عندهم معتقدات أحدثت بعد العصر النبوي الأول وتطورت تدريجيا على مر التاريخ حتى وصلت لما هي عليه الآن. هذه العقائد يختصون بها دونا عن باقي المسلمين، وهي تعتبر أصل من أصول دينهم ومن أهم ضرورياته. من لا يؤمن بها ويعتقدها فهو ليس على دينهم. لكن المصيبة أنه لا يوجد ذكر صريح لتلك المعتقدات في القرآن الكريم. ولنضرب مثالا للتوضيح. لو قرأ مسلم جديد القرآن الكريم وهو يجيد اللغة العربية وبقي مسلما عمره كله دون أن يختلط بأي طائفة أو فرقة،
هل سيخطر بباله أو يرد على فكره شيء من معتقدات الشيعة؟ هل سيجد إشارة لعقائد الشيعة من بعيد أو قريب في القرآن الكريم؟ حتماً سيعرف وجوب الصلاة، ويعرف الحج، ويعرف الصوم، ويعرف التوحيد، ويعرف قصص الأنبياء وأسمائهم، ويعرف وجوب طاعة النبي عليه الصلاة والسلام، ويعرف مكانة الصحابة رضوان الله عليهم، ويعرف الحساب والميعاد، ويعرف الجنة والنار وغيرها الكثير من الأشياء التي لا يختلف عليها مسلم. لكنه بالتأكيد لن يعرف شيئا عن الأئمة ال12 ولا أسمائهم ولا عصمتهم ولا الغيبة ولا الرجعة ولا أي من عقائد الشيعة التي يفارقون بها المسلمين. إذن عدم وجود ذكر لعقائدهم كان عاملا مهما في موقفهم من القرآن الكريم. أيضا عقيدتهم في معاداة صحابة النبي صلى الله عليه وآله وسلم واتهامهم والتشكيك بهم والطعن. الصحابة الذين لم ينقل القرآن ولم يحفظ إلا عن طريقهم. تخيل معي، القرآن نقل عن طريق أعدائهم. إذن لا بد من موقف من هذا القرآن، لا بد من اللجوء إلى طرق أخرى غير القرآن لإثبات معتقداتهم وأصول دينهم. رأينا قبل قليل واقع الشيعة مع القرآن الكريم، وعرفنا بعض الأسباب التي تدفعهم إلى ذلك. لكن هل قام علماء الشيعة فجأة ذات صباح ليقولوها صراحة لعوامهم: لا نريد هذا القرآن، لا نريد شيئا جاء من طريق أعدائنا، لا نريد شيئا لا يصرح بعقائده؟ بالطبع لا، بل كانت هناك أقاويل وتخرصات وضعها علماء الشيعة كعقبات بين عوامهم والقرآن، وزادت من بعدهم عنه. أولها مقولتهم التي ينسبونها في رواياتهم إلى أئمتهم أن القرآن لا يكون حجة إلا بقيم، والقيم عندهم هو من يقوم بأمر الدين والقرآن ويعرف ظاهره وباطنه ومجمله ومفصله ومؤوله ومحكمه ومتشابهه وناسخه ومنسوخه بوحي إلهي أو بإلهام رباني أو بتعليم نبوي. فأسست تلك المقولة عند الشيعة أن الحجة في النهاية على الخلق بقول الأئمة ال12 المعصومين، لا في النص القرآني، والنتيجة أنه لا فائدة في الأخذ عن القرآن الكريم مباشرة، بل لنكتفي بما روي عن الأئمة، لأن الحجة في النهاية لقولهم. مقولتهم الثانية والتي عنون بها الكليني بابا في كتابه المعتمد أصول الكافي تحت عنوان: لم يجمع القرآن كله إلا الأئمة. هذه المقولة مبثوثة في كتب الشيعة بالروايات وبالصياغات الكثيرة التي مؤداها نفس المعنى. وبما أننا لا نرى هذا القرآن الذي جمعه الأئمة، بل ما نراه هو فقط ما نقله الصحابة رضوان الله عليهم، إذن فأي داع للاهتمام الكبير بهذا القرآن الذي بين أيدينا؟ أما مقولتهم الثالثة فهي أن للقرآن باطنا وظاهرا، وأن ظاهره ليس بكاف وحده، وأن من يعلم الظاهر والباطن هم الأئمة المعصومين وحده. أن جملة من علماء الشيعة يقولون القرآن حجة وليس بحجة، يقولون ظواهره ليس بحجة. هذا الادعاء خلق خوفا عند الأتباع من التواصل مع القرآن بأنفسهم وتدبره والأخذ بظواهره، حتى لو كانوا على إدراك بلغته اللغة العربية الفصيحة وفهم معانيها. فمهما كان علمك باللغة العربية أيها الشيعي، فلن تفهم القرآن على وجهه الصحيح الذي لا يعرفه إلا الأئمة. فما دام له ظاهر وباطن، فلا سبيل لمعرفة معانيه إلا سبيل روايات الأئمة، وكل الطرق تؤدي إلى الروايات عن الأئمة، الروايات التي سنعرف حالها لاحقا بإذن الله تعالى. وأخيرا نصل إلى المقولة التي هي أشنع ما قاله علماء الشيعة، ولا يمكن لشخص ينتمي للإسلام أن يعتقد بها، وهي مقولة أن القرآن محرف. مقولة اشتهرت بها مراجعهم وعلماؤهم المتقدمين والمتأخرين، وامتلأت بها كتبهم ومصادرهم قديما وحديثا. بحسب قراءة أهل البيت، إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل محمد على العالمين، فقد بدلوا اسم آل محمد بآل عمران. أقصى اليمين مولانا قال أساسا القرآن محرف، بعد كيف يكون حجة بينك وبين الله؟ كتاب واصل إليك ثلثه نصفه ربعه، هذا يمكن أن يكون حجة على أحد؟ فهل من اعتقد هذه العقيدة يكون في قلبه أي احترام لكتاب الله الذي هو أصل الإسلام ومصدره الأول؟ هذه المقولة نخصص لها الحلقة التالية بإذن الله تعالى.
قبل أن ننهي حلقتنا هذه لنا وقفة قصيرة. قد يستغرب الشيعي مما أوردنا وقد ينكره ويرده ويقول نحن لا نعتقد بكذا أو كذا مما ذكر، فنقول له من ينكر إما أن يكون جاهلا بحقيقة دينه وعقيدته والمصادر التي يستقي منها مرجعه وشيخه، أو أنه يقولها تقية وخداعا على طريقة المعتقد الشيعي الذي يعتبر التقية دينا ويجيز إخفاء حقيقة المعتقد. وحتى ألتقيكم مرة أخرى، دمتم في أمان الله. التجوري. اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات لتصلك التحديثات أولا بأول.